ميندي رقم 25 فرناندينيو رقم 30 سريع قدام ووكر مارتينيلي والعودة الدفاع يصد والكرة الثانية وين في الدفاع. يبدأ الشو في استاد الإمارات يا سادة. أرسنال مانشستر سيتي هدف فريق أرسنال وباميون. أول كرة وأول فرصة والهدف الأول يضيع. أول كرة بأول هدف من مارتينيلي. انطلاقه في المباراة القمة عن طريق جابرييل عرضية فرصة والهدف الأول 1-0 عن طريق كيفن دي بروين. الأرسنال يهدر فرصة التقدم. مانشستر سيتي في دقيقة يتقدم بأولى الأهداف. كرة جابرييل جيزوس تلعب على البلجيكي الجوهرة كيفن دي بروين والبقية حكايات وهدف لنادي مانشستر سيتي بإيقاع أكثر من السرعة أكثر من سرعة. مقعد في دوري الأبطال الفريق اللي من موسمين يكتفي بالحضور وبظهور في الدوري الأوروبي الأوروبا ليج عكس التاريخ وعكس سوس البرازيلي لنادي مانشستر سيتي. سريع قدام ووكر مارتينيلي والعودة الدفاع يصد والكرة الثانية وين في الدفاع. يبدأ الشو في استاد الإمارات يا سادة. أرسنال مانشستر سيتي طريق اللاعب نيلز يحاول يوزع يدخل كرة ويجيب ركنية لأرسنال. يبدأ أرسنال رحلة البحث عن التعن به إلى مدينة الفوتبول. كرة خطيرة له الحارس قبل الجميع لينو الألماني في حراسة 45 للسيتي مقابل 24 فقط لنادي أرسنال. على مستوى الانتصارات 10-5 الدبل دائما يدخل الدفاع عرضية خطيرة والثنائية. الهدف الثاني من رحيم ستيرلينج. الجهة اليمنى كارثية على أرسنال. هذا ليس دفاع هذا يهدي الهدايا. هذا ليس دفاع هذا الشارع ينطلق فيه مرة أولى جابرييل ثم يتحول اسم الشارع إلى كيفن دي بروين. المرة الأولى في التاريخ على استاد الإمارات اللي نادي أرسنال يخسر 3 سنين ورا بعضهم لقاء في الدوري الممتاز ضد نفس الكرة تضيع مرة أولى ترجع مرة ثانية في شوط جوندوجان. كرة أوت ألماني على ألماني والكرة السليمة والتوزيع والدفاع والكرة كما جاءت جندوزي والدفاع مرة أخرى خطيرة جدا. جندوزي الأرسنال بنالتي الحكم والكرة تمشي ممتازة. جوندوجان المرتدة يخرج الحارس. كرة طويلة ضربة مرمى للينو. هذه الكرات خطيرة برشا الأرسنال. فرصة للهدف الثالث وهو كذلك مرة من هنا وسجل من هنا. ثنائية بالنسبة لكيفن دي بروين والثلاثية رائعة لمانشستر سيتي. ستكون مباراة تاريخية. ستكون هزيمة ثقيلة جدا على فريق أرسنال في 40 دقيقة. الموضوع حسم اللقاء انتهى والملف تويا لمصلحة الدفاع. يعمل التغطية الحارس لين القائم الثاني فماش دفاع فودن يطلع جابرييل يضرب كرة بالراس والكرة في الركنية. شكلها كورنر ممكن لمانشستر سيتي. ثروانة كل مقاومة وفرصة وهاتريك والقائم فرصة للهاتريك. عندما أقول فرصة للهاتريك لأن المسدد اسمه كيفن دي بروين. مع كيفن دي بروين القائم الثاني فماش دفاع فودن يطلع جابرييل يضرب كرة بالراس والكرة في الركنية. شكلها كورنر ممكن لمانشستر سيتي. الرابع من فيل فودن. كرة ضربة مرمى تقريبا أكثر من 20 ازدواجية. سيسو يلعب لا يا بيبي. هذا أرسنال ليس للمتروبول. في ليل المتروبول عندكم في فرنسا تترفهون أما هنا في إنجلترا فهذا السيناريو لا يقبل أبدا من عشاق الجرس العريق. النجوم الكبار تصوروا مثلا ميسي ياخذ معاك موقف في قضية وهنا كرة قريبة لأرسنال من أجل فتح باب القضية 15 ديسمبر 2019. طبعا هي غاية الاتحاد الدولي آلام الحاضر وهذا تأكيد. وين الراس الكرة من الدفاع ترجع الكرة عن طريق جندوزي والكرة انطلاقة قوية من أرسنال والرابع جاي مش ممكن. وينه جابرييل جيزوس ضيع فرصة الهدف الرابع.
ضيع كوره انتحار تكتيكي، يمشي بالكره مره اخرى والرابع والدفاع مرت سليمه وينه جندوزي بتسقيك، جندوزي ضيعها، جوندوجان ما يوصلهاش والكره ترجع لارسنال، يهرب جابرييل نباتك الرابع جابرييل لانه يبدع، يمشي المبدع حتى الكره الرحيم عوده له رحيم هناك مارتينيلي يكسب الثنائيه، يمشي مارتينيلي والركنيه لمارتينيلي، ركنيه للبرازيلي، كره موجوده وهنا التوزيعه موجوده والعرضيه الى ركنيه للمان سيتي. خلاص فاهم الامر فريق ارسنال، لا محاولات لا ردة فعل، كره عن طريق برناردو سيلفا وكره ممتازه والحارس متفطن، كره كانت مباغته من كيفن دي بروين. طبعا مع توالي المباريات، هذه ثالث مباراة في اسبوع باعتبار انه في رتم المباراة في هذا الشوط الثاني في هذه الفترة. يخرج الحارس إدرسون بكل هدوء، البرازيلي في الاولى يرتبك في الثانية وبمساند برناردو. مباراة لم تكن بالندية اللي انتظرناها الحقيقة. ممكن لو جاء الهدف في اول دقيقة لنادي ارسنال من كرة مارتينيلي كان يكون ماتش اخر، ولكن توريرا ممتازة، بيير امريك اوباميانج اول تسديدة على المرمى في الدقيقة 73 من هداف الارسنال. كرة تمشي عن طريق رحيم ستيرلينج والدفاع مرة أخرى، الدفاع في هذه اللقطة الأخيرة محاصرة رودريجو ورحيم ستيرلينج. رحيم هناك كان ممكن يشوط، لأنه شفت أن المساحة كانت قدامه واضحة. رودريجو حلوة والتسديدة والحارس مصر يلح على الهاتريك. الراية ما خلاهاش الحكم تمر، ولكن لو كانت 0-0 هذه قانونية يمر اللاعب محرز. فرناندينيو. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. القمة عن طريق جابرييل عرضية، فرصة والهدف الأول 1-0 عن طريق كيفن دي بروين. الأرسنال يهدر فرصة التقدم مع مانشستر سيتي في دقيقة، يتقدم بأولى الأهداف. كرة جابرييل جيزوس تلعب على البلجيكي الجوهرة كيفن دي بروين، والبقية حكايات وهدف لنادي مانشستر سيتي بإيقاع أكثر من السرعة، أكثر من سرعة. يدخل الدفاع، عرضية خطيرة والثنائية. الهدف الثاني من رحيم ستيرلينج. الجهة اليمنى كارثية على أرسنال. هذا ليس دفاع، هذا يهدي الهدايا، هذا ليس دفاع، هذا الشارع ينطلق فيه مرة أولى جابرييل ثم يتحول اسم الشارع إلى كيفن دي بروين. هذه الكرات خطيرة برشا الأرسنال. فرصة الهدف الثالث فرصة للهدف الثالث وهو كذلك مرة من هنا وسجل من هنا. ثنائية بالنسبة لكيفن دي بروين وثلاثية رائعة لمانشستر سيتي. ستكون مباراة تاريخية، ستكون هزيمة ثقيلة جدا على فريق أرسنال في 40 دقيقة. الموضوع حسم، اللقاء انتهى والملف طوي لمصلحة القمة عن طريق جابرييل عرضية، فرصة والهدف الأول 1-0 عن طريق كيفن دي بروين. الأرسنال يهدر فرصة التقدم مع مانشستر سيتي في دقيقة، يتقدم بأولى الأهداف. كرة جابرييل جيزوس تلعب على البلجيكي الجوهرة كيفن دي بروين، والبقية حكايات وهدف لنادي مانشستر سيتي بإيقاع أكثر من السرعة، أكثر من سرعة. يدخل الدفاع، عرضية خطيرة والثنائية. الهدف الثاني من رحيم ستيرلينج. الجهة اليمنى كارثية على أرسنال. هذا ليس دفاع، هذا يهدي الهدايا، هذا ليس دفاع، هذا الشارع ينطلق فيه مرة أولى جابرييل ثم يتحول اسم الشارع إلى كيفن دي بروين. هذه الكرات خطيرة برشا الأرسنال. فرصة الهدف الثالث فرصة للهدف الثالث وهو كذلك مرة من هنا وسجل من هنا. ثنائية بالنسبة لكيفن دي بروين وثلاثية رائعة لمانشستر سيتي. ستكون مباراة